تضحي وتتخلى شوي عن حواجزك هاي كرمالي. أي حواجز؟ عندك حواجز كتيرة، كنت عم قول لو فيك تكسرها شوي. لا ما رح أطلع، ما في داعي، يسووا شو ما بدهم. ما رح أطلع، لا مو قدرانة، بدي أطلع، مو قدرانة. نحن حكينا بالموضوع. وبشو حكينا؟ ليكي، أنا بآمن بقدسية الزواج، ومشان هيك ما بدي أغلط بحقك. غلط بقى،